ديانا تسألني تقولي مي، منو عندك أفضل مطرب سعودي؟ طلال المداح أم محمد عبده أم عبادي الجوهر؟ والله كلهم أسامي كبيرة، بس أنا الأقرب إلى ذوقي عبادي وايد، وبالذات القديم.